هلو ازاي تبدا واحده عشان صلاة المدرسة. هنبدأ بالشنط. وريهم انت الأول. اهو دي شنطتي، فيها كذا مكان، فيها من هنا سوسته، في سوسته هنا وسوسته هنا وسوسته هنا، ماشي، وسوسته هنا ماشي. وسوسته هنا خلاص كده عشان سوستة. خلصتي. وريهم بقى من جوه. ماشي بسرعه. طب هنا هتلاقي اكياس كتير. أنا شنطتي بصراحة كانت عاجبني منها اليوم الأسود بس دي. بلاش دوشه. ايه ده؟ بصوا انا مش عارفه اوريكم، بس بلاش مكان كده عشان هنا بكش. مكان هنا ومكان هنا يعني خلاص لسه نزلت فاضي. من جوه. حاجات بسيطه يعني. بصوا معلش أنا محمد. بتاعتي فيها أولا دبدوب ده في يوم وهشقط من هذا في يوم بس. ما يحصلش. فيها طبعا الدبدوب ده والدبدوب ده وتقسيمتها كده. انا اللي بسطني فيها اكتر دول، وكان في واحده تانية بس جانا قلبتها. انت احسن اوريها لك. دول دبابيس بيتحط في الفرن. استنى بس دول بناتي يا محمد. بناتي انت هاخد وهنا دبدوب ايه؟ هو ما اللي بدأتش معانا اديه السنة الجنة. قاعدة وهنا؟ اتحايل عليها كتير. في 1 2 3 4 5 توستات. تعالى شوفي والنبي محمد. والجيب ده وتقفيلاتها كده، هي عجباني تقفيلاتها وعجباني قوي وكبيره. يلا محمد. بصوا يا جماعه، انا جايب الشنطه دي اصلا كان جايب 2. كنت جايب 2، فامي قالت لي بيبقى حوار كبير. اشمعنى اخترت الشنطه دي؟ عشان انا بحب اللون الازرق وبحب اللون الاسود، فهي مجمعه. هي غير يعني كده عجباني. الشنطه مليانه مخابئ سريه. كان جايب السنتين دي كان جايب شنطتين، استخدم واحده السنه اللي فاتت وهيستخدم واحده السنه دي. فاولا هنا في سوسته باينه جواها سوسته من تحت، مش لازم. حرامي. يلا بسرعه. جواها سوسته من تحت سريه. وفي هنا حرامي بجد. بتاع اللي تحت فيها سوسته، جواها سوسته سريه. وفي طبعا جوه ادي 1 عايزه اجيب لها 2 استيك. هي مظبوطه. اجيب لها 3 استيك واجيب لها 4 5 مكان اشيل فيه كتب بصي يا عبيط ارجع ورا يلا. انا عايزه اوريكم التقسيمات كلهم فتحوا شنطهم الا انا. بصوا مش لازم فتحناش حتى. والساعه بس عايزه اقرب واوريهم كويس. بصوا انا طلعت فيها 5. انا عاجبني دي طريقه خالص، ودي صوتها والدبدوب ده هي جانا عايز تشوط الدبدوب ده مش عارفه بينزل ليه. على اجزاء. ماشي. فانا فيها هنا بقى سوسته، فيها الكور الملونه طبعا يا دي جماعه دي كور. احنا ما عندناش 50 متابع على بعض، انا عندي 81 فبنفضح نفسنا عادي. عادي جدا. وكارت ده فانا معتبراها ايه حاجة حلوة. ده؟ اول مره اشوف. مش عارفه بس هو هما مفيش حاطين. جماعه اصلا، مش لازم نقول جماعه عشان مفيش محمد ولع النور. ماشي. حلو. ولع اضاءه. دول ودي سوسته ودي سوسته ودي لا بس في ودي ودي الفيديو ده احنا عاملينه خالص مش خاص القناه خالص، بس اللي وهي كده من ورا. متابعينا فقط، مش متابعينا وما بيشوفوش القناه. هي مش مقطوعه، هي عايز بس تركب. بس اللي انا بقى رجيني بقى ماشي. كده عشان نفتح اللايف. رجيني ورا بقى. بصوا بقى يا جدعان، مش فاهمه نفسي حاجات مش لاقيه على بعض بس اوكي. بصوا يا جدعان بقى فهموا. كل واحد هيطلع حاجه وحاجه. اوكي تعالى يا محمد قرب. طلعت انا اختار. ما تنزل انا تقعد جنبنا بنفتحه يا ابني. ونجيلكم نفتح. يلا بص احنا 3 اصلا جايبين زي بعض. اتقرب هات يا الزرقاء محمد. بتاعتك. هات الزرقاء. صعب. طب انزل تعالى. يا جماعه انا جايب ده. وانا شايفه ده وسع. يا ريت الشتين مش شبعين. قوم بقى. بصوا دي اي ودي ثبتهم ايه ده سواك في البتاع يا محمد؟ ايه ده انا اول مره اشوف دي. دي كاميرا دي حلوه. اديني صوره. يلا يلا قولوا عبيط. يلا بينا. كفايه استظراف. ايه اللي بعد؟ تاني حاجه الفيديو. هنطلع. وقفوا الفيديو ثانيه. ممكن لانش بوكس. طبعا الفيديو قفل بس هنركبه ورا بارتو. بعض. اعتبره بارتو. انا ومحمد جايبين نفس اللانش بوكس. انا ده افتحوا انا له. جايبه صغير عشان انا ما بحبش اللانش بوكس الصغير. يا جماعه انا كده اصلا ما باكلش اكل، بس جايبه كده ولا انا ما باخدش سندوتشات بس انا باخد اي حاجه. انا ده طب يا محمد انت كوعك مسمار. انتوا عارفين انا جايبه ليه؟ انا مثلا لو حطيت لي لو مثلا ما عملت فينا جبت بس الحاجات دي هاخدها، الحاجات المحمره دي. ايوه وكمان بتنفع في الارض، بتنفع واحنا رايحين الارض، بتنفع في الرحلات، بتنفع في شم النسيم، حط فيها فسيخ. يا ابني ايه القرف ده؟ يلا بينا اللانش بوكس. واحدة بقى. البطن الاحمر. يلا يا جماعه بصوا البطن. هبدا بتاعتي.
بصي دي لا، زمزميه، كل واحد يبدا بالمواصفات بتاعته. دي زمزميه وسخان في نفس الوقت. بتتعمل طبعا ايه ده؟ بتتعمل بص محمد مش كده، مش كده مش بتكون كده. ايه ده؟ بص اللي تحت بتكون تكون مش عارف. لا عادي، هي بتكون عامله كده ونروح ركب بس رافعينها الشاليمو. ونروح كده، ومن جواها هو في شاليمو. سخان ميه وفيها ساقعه وميه سخنه. واستنى في شاليمو. شلموه في حاجه وريني جوه كده لسه شايفها الماتريال. دلوقتي. دي بتحافظ عليها، سيبها لحد ما تستخدمها، ودي بتحافظ عليها. ودي وهاتي كده شلموه. اللي هو الماتيريال اللي هو البلاستيك اللي هو بس يا جماعه الخير السيليكون. تقريبا جماعة الخير. بس يا جماعه الخير يعني تقريبا ايه عشان ده تحت يا جدعان. يلا يا محمد خلاص وريته كده. المواصفات بتاعتك. انا هركب الشريط بتاعي كده او عامه يعني خلاص شكرا. يلا هنبدا انت. بص انا بقى عشان بموت في ستيتش فجبت دي عصير ما أعرفش وميه. كده ستيتش. انا هوريكم. دي بتفتح من هنا، استنوا. طب ده انا كده هو مقفول. ستيتش. ايه ستيتش دبدوب ستيتش يا محمد اللي كان. لا الكرتون ايه بيتكلم عن ايه؟ لا يا ما اتفرجتش على بص. طب ما بتقول فيه ازاي؟ لا على فكره بتفرج على الكرتون. مين قال كده ما بتفرجش عليه؟ لا يعني ساعات وساعات. لا مش ساعات ساعات. ركبتها يا جدعان. ولا بس ركبت. يلا انت. لا بقى عشان دي ابدا. كده التفاصيل بتاعتها. العصير ومن جوه فيها فاصل كده عصير ميه. أنا ماشي؟ بقى؟ او انا ممكن ابدل فيهم، اخلي دي ميه ودي عصير، او دي أنا ميه بقى- ودي أنا بقى عصير. لو سمحت. ايه دي يا ماما؟ ميه عصير. عصير ميه. ده تفاصيل ايه؟ ابدل. اوكي انا بقى بصوا لا ايه دي خالص. ايه دي علشان حاجاتي طويله. مش عارفه، ممكن البسها كده كده، ممكن البسها كده، ممكن البسها كده. انا مش فاهمه بس انا هلبسها باي طريقه. بس انا بس تحفة. اكتر من محمد. انا بقى الزوارين انا بقى تفاصيل. لطيفه ولا صغننه كده عشان ما بحبش التفاصيل كتير. دي طبعا شكلها نحطها بقى في الكيسه بتاعتها. ماشي. بصوا حطي في الاخر هنا، فتح من هنا. لسه في تفتحش يا عيال. طبعا احنا جايبين مكتبة الصياد اول حاجة. مكتبة الصياد أيوة. في الفرع الكبير في محطة الرمل. فرع فرع في ميامي. قدام بس يعني قدام شارع كلاسيك، مش في عيشة خالص. بس قريبه منها. تعالى اقول لك على حاجة. طبعا مش عايزين اقول لكم الحاجات دي احنا جايبها بقد ايه. ها ايه؟ انا الحاجات دي شعري احنا وقع. جايبينها بقد ايه. يا جماعة انا الحاجات دي ب3 مليون جنيه. احنا بس ما هو حاجه ثانيه. وكلنا نشوف. بص. بصوا بينور اصفر. ده ستيتش بقى. استنى اقفله واوريله ده ايه. افتح النور يا محمد. افتح بقى النور. وقفي فيديو لا خلاص ما توقفيش. بينور. اهو ستيتش. انا كنت لاقيه على الرف فعجبني خدته فلقيته ايه بينور فهم قلدوني وجابوا منه. بصوا ده بقى قلم ب70 جنيه. ده لوحده ب70. بصوا يا جماعة برضه عشان تبقوا عارفين المحل فين بالظبط. مكتبة سنتر الصياد قبل اللي هي كلاسيك اللي هو قبل دوران جيهان. لو انت جاي من فيكتوريا، لو انت جاي من ابو قير، لو انت جاي من فيكتوريا بعد دوران جيهان، لو انت جاي من ابو قير قبل دوران جيهان في وش شارع كلاسيك هتلاقيه في التقاطع الاول يمين. تمام. اول تقاطع يمين. ده يمين. وده بصوا بيتفك له حجاير كده، حط له حجاره صغيره بجد ده حاجاته تحفه. تحفه بجد. مستر الصياد ده متعودين ولو- احنا نجيب من عنده كتب بس. بس احنا ما نجيب ادوات مدرسيه. وبرضو يعني لو انتوا في دايما كنا بنجيب لي كمان لو انت بقى من بعيد يعني مش هتعرف تيجي هنا، ممكن تروح محطة الرمل. لو انت بقى مش هتروح محطة في كمال ساعة في منشية حلوة جدا. لا انت بقى تاخد الاباجوره اللي معايا. بص بقى بتعمل ازاي كده. اوريكم انا ماليش دعوه بيهم. ماشي اهو كده اهو بالشكل ده. استنى شايف مين شايف قدام الفيديو بصوا دي هتدينا اباجوره على طول. استنى. انت كده كده اعمل لي فوق لا والله اعمل لك زي القلم كده اهي. هاتي بقى الاباجور. وشريط كل يا انا لا كده انت بتدخلي الكوليكت. وطبعا انا الكوليكت بتاع جنى فمش قادره اطلعه. طب وريهم شكله بس مش اكتر. اللون اصلا يا جماعه. استنوا يا جدعان. احمد مش فاتحه طبعا. بصي ده اهي تحت كده. ده اسمه ايه؟ دي ستيكي نوت. دي ستيكي نوت. وسعي ده وسعت. ايه ده ستيكي نوت.
مع بعض بقى كلها. انا جايب الوان في المصدر. دي عجبتني وجبت مش منها. دلوقتي، انا فاكر الفيديو. أزهد. برضه انا ومحمد عاملين ماتشنج جامد اصلا. يلا يا جماعه، هي اصلا مش محجبه. انا عارفه، انا كنت هشد. كلنا جايبين زي دي. ايوه هو يا جماعه نفس الالوان. السلام عليكم. كلنا نفس جايبين زي الألوان. دي. ده 12 لون فابريكاسل اللي هو احسن الوان. عندنا براون، جرين، غامق، جرين، يلا يا ابني يلا يا ابني. وهنا كريان، كلان، وركان، وهنا وجنى لا انا جبت الواحد، جبت ايه؟ ما انا اللي هستخدم رصاص. انا هستخدم. جبت رصاص؟ انا جبت رصاص. انت جبت ده بس سيبه رصاص دلوقتي، دي اول حاجه. رصاص وعلبة روتو. لحظه واحده. الفيديو اقلام رصاص. ده برضو فابريكاسل، لان فابريكاسل is a very most لحظه بس يا حمد، انا ما كنتش عارفه لما جايبين قلم رصاص، بس انا جايبه كده ريحه تانية، مش هجيب كراسات. انت اللي ما كنتش تعرفي. it's a very most فابريكاسل. ماشي. فابريكا عسل. بحب الشغل الفشخ عشان بتجيب له ورا محمد. بس هو لا بجد طيب يا جماعه، من دول؟ اقلام روتو اللي هي بجد من احسن الاقلام اللي في مصر، واكتر الاقلام اللي بتتباع في مصر. ناقصه. اللي ما معفنه احبهاش. ايه اللي ناقصه؟ ناقصه على جمالها جدا. انا جبت لونين مش عارف ليه، وهم جابوا لون مش هما عارف ليه برضه. في زيهم اللي هما زي القلم ده، انا هجيبهم المره الجايه. يا ابني. هبقى اجيب من المكتبه اللي عندنا، مش هبقى اجيب بقى علبه. بس لا عشان هو احنا رايحين امتى؟ بس عشان هو فابريكاسل. بس طب عشان ده هو احسن نوع اصلا في السوق. هو فابريكاسل احسن ما في السوق، بس عمال عشان حاجاته غاليه وهو حلو. ف ده علبه حمراء أظن. جوه. يا يا بنات بنات على فكره. جلو. جلو. مراكز. لا الجلو الاول، سيب الرباط. استني. خلوا بتاعت ابوها مدرس. وائل فؤاد بتاع الدراسات، تنين وائل فؤاد بتاع الدراسات والجغرافيا. جلو. ممكن الميسه بتقول لي جايبه لي قلم روز. وانا جايب حته جلو يتاكل بالبوج. بص جماعه اللي عايز ياخد درس دراسات يروح عند تنين الوائل فؤاد، بيزقط العيال معروفه طبعا. كداب اقسم بس لا. ما بيلزقش على فكره، مهزأ. ما بيلزقش. مين هو يلزق على ايدك؟ كنت بتجربي درجه روج. ايه ده بيعمل احمر؟ والله على فكره في عيال بيطلبوا مني جلو، فانا لو اديت لهم ده بتحبينا؟ جماعه تخيلوا ولا روج بجد، ايه؟ أو ممكن يكون روج بجد لا ده جلو. بس ما بيلزقش. جلو والله، ما تحطش ايدك فيه. هجيب ده ورقه. فراوله اصلا. فرام عادي. انا جايب البينك. طبعا انا جبت مسطره عشان ما عنديش، بس هم عندهم في بيتهم. احب يلزق لون بينك. لا انا جبت، انا كمان استنى. جبت مسطره جبت اشكال. مسكرة مسطرة اشكال. دي جانا عندها منها وانا عندي منها. انا كانت بس انا كان ناقصني وانا مسطرة اشكال. محمد وجانا جايبين زي بعض وانا جايبه اصلا. ماتشي. دي انا معايا من دي، انا معايا دي. يلا انا معايا من دي. كنت لسه اقول ماتشي. انا ومحمد اساسا اوريدي عاملين ماتش. الستيكي نوت دي باينينها فتطلع. هو جايب كرة تراس، محمد ما جابش كرة تراس. انا جبت كرة تراس. انت ليه جبت كروس كده؟ ايه؟ عندنا. عشان احنا عندنا رسم. مش بيدوكوا في المدرسه؟ بيدونا رسم. لا فروسكاب. لا انا ورق فروسكاب. لا انا بيدوني يلا قول فينش يلا. فانس. لا لسه محمد عنده حاجات. عندي يا جماعه هذا محمد البرجر. جانا عندها برجر كبير فيه برايه وجومه واشكال برجر. عريضه والمساطر اللي هي زي دي واشكال انا لسه عريضه. ما رحتش جبت الحاجات دي، بس انا جبت دول عندك مؤقت علبة لغايه لسه اجيب كالكوليتر واجيب بقى حاجات اكتر من كده. وجانا عندها آلة حاسبه. بابا كان جايبها لها ب 750. فيا جدعان عايزه اقول فانش خلاص. جماعه بجد احنا بنكرهكم جدا. فانش. باي. بتاعتي انا وجانا. ده شورتست وانا بصوا. خلاص. استنى. احنا الثلاثة يا جدعان. احنا التلاتة. مش ينفع ينزل شورت ده. ده هينزل شورتست. مش ينفع، لازم تبقى بطول. استنى. شرب. معلش يا جدعان. اهي. انت يا بابا. او ماي جاد. بص نور أبيض. شغال اللون الاصفر. فين الترند اللي هو بتاع اللي اللي هو بتاع الكركم. مش عارفكم لا، اللي هو هفهمهم بعدين. ده عامة نور ابيض عامة واصفر. جواه برايه وغير اه كده مش لازق. ايه ده؟ برايه لازقه ولا ايه؟ برايه لازقه. لازقه. ايوه لازقه معاها. ده الدرج ما جواه. ينفعش تطلعها يعني؟ لا ترج كده. لا بص ما تطلعش.
هتكسريها. لا ما بتطلعش. بص فهمت. تعالي ما اوريك. بتطلعش. لو كسرت انتوا بتخرج بتحطوا القلم هنا ايوه وبتبريد. وكده بقى. غير كده انا كنت ناسي البريات اصلا والجمات لا بس انا عجباني اوي. بس لكيت قوي. بس يا هنا تحرقي. يعني نقول فينش المره كان الثالثه. فيها الشاحن بتاعها برضو هو فين يعني؟ في العلبة. انا جايبه له 3 اقلمة مراكش. مفيش حاجه في العلبه اوريدي يعني. شاحنها في شنطة مامي. كان اقول فينش المره الرابعه. محمد فين القلم بتاعتك؟ محمد جاب من دول عشان اوريهم. ايه ده انت ما قلتليش ليه؟ قلت لك والله. ثانية انا بصوا يا جماعة. اسمعوا اعمل كده عشان هلوز بدأ ايه؟ حطها وقفت. هلوز